ازيكم يا حبايب قلب، عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهارده هعمل معاكم زي ما انتم شايفين كده الجمال ده كله بصدور الفراخ. وجبه خفيفه سهله اقتصاديه، اتمنى ان انتم تجربوها بطريقتي. شايفين جمالها وحلاوتها عامله ازاي، وعملت جنبها صوص جميل الولاد بيحبوه، كاتشب مايونيز مستردة. شايفين بقى جمالها وحلاوتها عامله ازاي، وكمان الفراخ المحشيه عامله ازاي. اتمنى ان انتم تجربوها بطريقتي، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. ويلا ندخل على الطريقه والمقادير. دي صدور فراخ انا مشرحاها شرايح زي ما انتم شايفين كده، زي ما انتم شايفين، ووسعتها كده بالشاكوش بتاعي. هبدا ان انا ابهرها فلفل اسمر وملح وبابريكا، بهارات فراخ، توم باودر، بصل باودر زي ما انتم شايفين كده اهو، زي ما انتم شايفين اهو. او زي ما انتم شايفين اهو، انا تبلتها اهو زي ما انتم شايفين اهو اهو. شايفين بقى، نسيبها بقى في التتبيله 10 دقايق. شايفين بقى الشرايح عامله ازاي عاملينها. عندك بقى حاطينها كده على جنب. هجيب بقى جبنه موتزاريلا، جبنه شيدر، اي نوع جبنه متوفر عندك. تمام. هبدا ان انا كده عايزه تلفيها واحده لوحديها كده. اي حاجه عندك، لانشون عندك، اي حاجه لفيها. شايفين بقى هبدا زي ما انتم شايفين كده هلف واحده كمان معاكم جبنه زي ما انتم شايفين، اي نوع متوفر عندك جبنه شيدر اللي هي الشرايح، ماشي. عايزه تحشيها تلفيها بطاطس، تلفيها لحم مفروم، تلفيها اي حاجه انت حباها لفيها. شايفين بقى الحشوه اللي ولادك بيحبوها اعمليها. شايفين، لف بقى اخر واحده شايفين بقى اهو. زي ما انتم شايفين كده انا لفيت كل الرولات بتاعتي. شايفينها بقى اهو. هنروح جايبين بقى، عندي كنتاكي اللي هو الخلطه دي اللي انا بجيبها من عند العطار، كانت خشنه شويه، كانت كده. دي فرمتها بقى على الخلاط شويه على الكبه بتاعتي. هجيب بقى نفس التتبيله بتاعت البهارات اللي انا كنت، توم باودر، بصل باودر، كمون، بابريكا، ملح، بهارات فراخ. اقلبها كده زي ما انتم شايفين في فيجيتار بيكون متبل شايفين بقى هجيب بيضتين او بيضه زي ما انتم شايفين كده هنزل برضو بالفلفل الاسمر والملح، بهارات فراخ والبابريكا، كل البهارات بتاعتي
اقلبها كده. جيب معلقتين بقى حليب زي ما انتم شايفين. ناقصنا بقى ايه؟ مكون واحد اللي هو الدقيق. تبله برضو بنفس البهارات اللي انا تبلتها. ممكن زي ما انتم شايفين. بقى شايفين بقى يا حبايبي، هنزل ايه بقى الاول الدقيق بتاعي زي ما انتم شايفين كده شايفين بقى. بعدين هنزل ايه في البيض ومن البيض على البقسماط كده. شايفين بقى شايفين. هعمل واحدة كمان معاكم عايزه ازود الطبقه، ننزل تاني في البيض كده زي ما انت شايفه كده كده. هتزودي طبقه البقسماط بتاعتي. شايفه اهو. خلصت كل الكميه زي ما انتم شايفينها كده. هحط بقى طاسه على البوتاجاز ونحمره مع بعضين اهو زي ما انتم شايفين كده. حطينا الطاسه على البوتاجاز كده فيها الزيت. هنزل ايه بقى شايفين بقى. بصوا بقى يا حبايبي شايفين بدأت ان هي ايه تتحمر من تحت كده. هقلبها كده على الناحية التانية. شايفينها بقى ولا فكت ولا خرج منها الجبنة زي ما انتم شايفين اهو شايفين بقى شايفين بقى في الوقت دوت. شايفين بقى هبدأ ايه ان انا افرغه. هو ده اللون اللي انا حباه. شايفين انا مفرغاه على ورق مطبخ. بصوا بقى يا حبايبي، انا خلصت كل الكميه زي ما انتم شايفين اهو. وعملت صوص ده كاتشب على مايونيز على مستردة زي ما انتم شايفين بقى. شايفين جمال الصوص عامل ازاي. شايفين بقى الفراخ بتاعتي، صدور الفراخ اللي انا حشيتها معاكم عامله ازاي.
اتمنى ان انتوا تجربوها بطريقتي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. دمتم في رعاية الله وامنه، واستنوا فيديو جديد.